طبق كيشهي اللي من اليوم ما بقاش عندك حتى شي عذر تقولي انا ما نديرش سلاوي لانه كتجيني المرقه جاريه او ما كنعرفش ليه او ما كتجيش بنينه. شوفوا البنات، تبعوا نفس المراحل. ها نتوما شوفوا المرق كي ملبي، ها هو غادي نهزو هنا باش تشوفوا الختوريه. ركزوا لي على المرقه، ها هي، لان هذا هو المشكل اللي كيكون عند المبتدئات. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. اهلا وسهلا باغلى متتبعات قناه سحر الطبيعه، وما ننساش خصوصا المهمات الغاليات. اليوم بحول الله كيف ما كتشوفوا معايا واحد الاخت كانت قالت لي على ما اظن كنتذكر الاسم ديالها اسماء، كنوجه لها تحيه كبيره. قالت لي عافاك الا ما بقيت تشاركي معنا المرقه ديال الكوكوط. وفعلا لان البنات المبتدئات كتغلبهم المرقه خصوصا ديال الكوكوط. مازال نقولوا ديال الطاجين كتقدر تجي بنينه، ولكن ديال الكوكوط كتجيهم شويه صعيبه. هنا بحول الله اليوم غندير غداتي وغنشاركها معكم، اللي كنتمنى يا ربي تقبلوا عليها. اليوم غندير مرقه بالسلاوي، هذا هو وقتها البنات. المرقه ديال السلاوي بالخصوص كتجي المرقه ديالها شويه الا ما عرفتيش تعاملي معها تقدر تجي باسله، وكتجي خصوصا خفيفه بزاف. واحد النصيحه، دائما السلاويه البنات ملي تبغيو ديروها ذوقوها. كاينه واحد النوع ديال السلاوي اللي كتكون فيها المرار، كتكون مره الا ما ذقتوهاش ورميتوها في الكوكوط ديالكم كتخسر لكم المرقه كامله. هنا بحول الله غندير المرقه بالحيمه، كيف ما ممكن انكم تعوضوه بالدجاج اللي عندكم. والقياس ديال اللحم كل واحد والاستطاعه ديالو، كل واحد ومقدوره. عندي هنايا بصله كبيره البيضه كتكون حلوه البنات ودغيا كتذوب وكتعلق، يعني كثروا منها، ديروا بصله كبيره هكا مقطعه مربعات كبار، لان هي كتعلق، لان هي ملي كتقلى مع اللحم وكتبدا تذوب هي اللي كتختر لينا البلول، وكتعلق لينا المريقه. عندي واحد جوج فلفلات ولا 3، كيف ما ممكن ديروا الخضراء اولا الحمراء. الا كانت الحمراء كان احسن باش كيجي هكا واحد الاختلاف في الالوان ما بين سلاويه خضراء وفلفله حمراء. انا ما توفراتليش الحمراء درت الخضراء، يعني ماشي مشكل. هاد 3 غادي نشويهم البنات فوق البوطه، ولكن ما تشويهمش ديك الشويه ديال 100%، يعني كيف ما كنقولوا ديروا ضربه هنا ضربه ليه. عندي هنا السلاويه بطبيعه الحال ديروا الكميه والقياس اللي يناسبكم. عندي واحد مطيشه، الا ما عندكمش هاد السوغيز ديروا مطيشه العاديه، غتنقيوها تحيدوا لها القشور والزريعه وتقطعوها مربعات. حتى الاخير غادي نضيفوها هي وهاد المعدنوس فقط، ما ديرهاش القزبوره البنات. توابل البنات عندي الخرقوم البلدي، وعندي هنا سكينجبير، البزار، الملحه، عندي الزيوت بجوج. وغادي نبداو على بركه الله. المرحله الاولى هو اللحم، غادي نشرملو باش نديه يتقلى، وعاد ندوي معكم في كل شيء ان شاء الله. غادي نعطيكم التفاصيل باش اي بنت مبتدئه، سمحوا لي الا طولت عليكم في المقدمه، ولكن هاد لي ديتاي راه هما اللي خصهم يتشرحوا باش البنات المبتدئات ينجحوا في الوجبه ككل. كاين واحد الفئه كتقول لي فيك الهضره بزاف، انا راه جايه هنا باش نهضر، باش نشرح، باش نقول للبنات ها شنو ديروا ها شنو ما ديروش، ماشي باش غير نخلط التوابل مع اللحم وندفع ونقول يلا راه هادشي راه كلشي كيديروا. ولكن بنادم كيبغي يتصنت لهاد لي ديتاي لانهم هما السبب في نجاح الوصفه. اي وصفه كانت. غادي نخلي هادو على جنب حتى من بعد ندويو عليهم. هاد الجوج عندي كمرحله اخيره غادي نخليهم ابار حتى نوصلوا ليهم. وغادي نجيو لهنا الكوكوط ديالنا. هنا غادي ندير اللحم ديالي بسم الله. انا غنوريكم الطريقه اللي كندير انا، يعني طريقتي اللي كنرتاح ليها. نسيت البنات ما وريتكمش واحد جوج تومات، ها هما غادي نضيفوهم. غادي نبدا في التوابل على بركه الله. دابا درت الحيمه، غادي ندير الخرقوم البلدي بسم الله، غادي ندير سكينجبير. والبنات اللي كيقول لك المرقه تتجيني في الكوكوط باسله، غير قولوا اول حاجه بعدا قولوا بسم الله توكلت عليك يا الله، وغادي تبداو البنات غير زعموا شويه العطريه، لان كتقول لك الباسله كتكون البنت كتخاف يلاه كدير العطريه كدير منها شويه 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 من الحاجه. غير زعموا العطريه، ردوا البال غير من الملحه. انا درت الملح. هنا انا في طريقتي ما كنديرش الزيت دابا، لان الزيت كتمنع سواء اللحم سواء الدجاج، كتمنع اللحم انه ملي يكون كيتقلى ما كيشربش العطريه، كدير بحال واحد الحاجز ما كتخليش اللحم او الدجاج يشرب لينا التوابل ديالنا. هنا غندير هادو جوج تومات البنات غنحكهم ها هما. غادي نعطيكم ان شاء الله جميع النصائح، ما غننسى حتى شي حاجه، واي حاجه نسيتها خليو لي سؤالكم مرحبا على الراس والعين في التعاليق، انا كنجاوبكم وحده وحده البنات. هنا غندير واحد شويه ديال الماء باش بطبيعه الحال ما تحرقش لينا العطريه ديالنا. ها نتوما البنات شفتوا، دابا غادي نديه فوق البوطه وغادي نخليه يتقلى في هاد شويه الماء اللي درنا.
وهنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا هنا من بعد ما قليت شوفوا ها نتوما باقا ما درت لا زيت لا والو. شوفوا تبارك الله البلول كيفاش كيبان البنات ملبي. ها نتوما تيبان كيغلي هو خاتر. هنا باقا ما ضفت لا بصله لا زيوت. هنا انا ضفت شويه ديال الزيت المائده وغنضيف شويه ديال الزيت البلديه. هنا ضفتهم بجوج. غادي نحرك واحد شي شويه دقيقه ولا جوج دقائق عاد نرمي البصله. غير تبعوا هاد المراحل البنات ان شاء الله تجيكم المرقه ديالكم غزاله وبنينه وملبيه. دائما البنات كنصيحه ملي تبغيو تمرقوا ما تمرقوش بالماء بارد. انا دابا راه دايره ها هو دايره الماء كيسخن. مرقوا بالماء سخون. علاش؟ لان اللحم كيكون سخون سواء اللحم سواء الدجاج. انا كنهضر بصفه عامه كيكون يعني تقلى سخون وكنوضوا حنا كنطفيو عليه الماء بارد. اش كيطرالو؟ كيكنزز ما كيبغيش يطيب وكيرفد معنا وقت مده في الطياب. هنا في الجنب انا قلت لكم البنات دايره فلفله ها هي كتشوى ولكن كيف قلت لكم ما تشويوهاش 100%. يعني خليو شي جهه مشويه وجهه لا لان باقي ان شاء الله في المرحله الثانيه غادي نخليوها طيب مع السلاوي. ها نتوما البنات شفتوا انا كنوريكم لي ديتاي. ها نتوما اللي بغى يقول تنهضر بزاف تنهضر راه مهما دخلتي وكليكيتي على الفيديو الا وباش غادي تشوفي صوره وكلام ماشي غير الصوره بوحدها. كاينين قنوات اللي فيهم غير الصوره وتكتب لك بدل ما يهضر كيكتب. راه اللي بغى هادوك راه يمشي لي. انا خليني غير مع البنات المبتدئات اللي باغيين يتعلموا باغيين يتصنتوا لان كل معلومه راها بافاده. ها نتوما يا البنات شوفوا لاحظوا معايا البلول دابا وهو خاتر تبارك الله باقي حتى ما طاب. دابا غادي كيف ما ضفت البصله غادي نقص عليها النار ونخليها باش تذوب على خاطرها هي قد ما دابت قد ما كتجيب لينا المريقه حلوه ومعلكه. البنات الغزالات من بعد ما هانتوما يعني هبطات نزلات هذيك البصيله. شوفوا البنات انا بغيت نوريكم غير هاد لاصوص اللي كتقلب فيه. هانتوما باش توصلوا باش يعني يكون هاد الشيء اللي كتشوفوه دليل على كلامي. شوفوا تبارك الله كيف مخاتر. سمحوا لي يعني الدخان غنهز لكم غنهز بهاد المعلقه باش يبان لكم. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله شفتوا. هانتوما شوف هانتوما شوف شتي كي خاتر شفتوا باقي هاد الشيء باقي ما طابش. ها شوفوا شفتوا شوف هاد المعلقه تتبان لكم الختوريه يعني ماشي جاري. ان شاء الله غير تبعوا معايا هاد المراحل وبقاو معايا حتى الاخر وغتشوفوا ان شاء الله البلول ديالنا كيفاش غيجي. هنا ان شاء الله غادي نروي. هنا كاينه نصيحه اخرى البنات المبتدئات ما تكثروش الماء دائما يعني بركه غير شويه وكيف قلت لكم يكون سخون. ما ديروش البنات راه كاينه اللي كترمي الخضره وكدير لابيسين ديال الماء كتولي الخضره والحيمه ديالنا كيعوموا في هذاك الماء وكلشي كيجي باسم. صافي شويه ديال الماء ها هو الجهد اللي غادي يطيب لينا فيه الحيمه. وهانتوما شفتوا ملي ضفت الماء سخون مباشره بدات كتغلي. يعني كون دابا ضفت الماء بارد غتبقى شاده مده باش عاد يسخن هذاك الماء واللحم تيكنزز. صافي دابا غادي نسد عليها البنات يطيب نص طيبه عاد غادي نفتح عليه باش نرميو السلاوي ان شاء الله. الا كنتو دايرين الدجاج غترميو السلاوي مباشره دابا مع الدجاج لان نتوما عارفين الدجاج دغيا يعني بسرعه كيطيب. ودائما كنصيحه اخرى هو النار تكون مهيله. هانتوما البنات شتوها راه انا حادرها ها هي مهبطاها حتى للحد. دائما النار اللحم الا بغيتوه يجيكم بنين والكوكوط والطاجين واي حاجه بغيتوها تجي طايبه زبده وبنينه هو انها خصها طيب على خاطرها. هنا البنات حليت على اللحم ولقيتو تبارك الله طياب ما شاء الله لقيتو طاب يعني بقات ليه واحد 30% فقط ويطيب. هنا عندي السلاوي اللي قلت لكم نقيت هكا تنقيوها البنات. بالنسبه للبنات المبتدئات زدت نزول ليها غير شويه اللب ديالها يعني ما كنخليش القلب ديالها كامل وما كنحيدوش في مره يعني غير شويه وكنقيها بهذيك الطريقه وكنخليها شويه كبيره لان انا عندي سلاويه فتيه تبارك الله ما غاديش نخليها الا رققتها غادي تبقى تهرس وغتذوب في مره. لهذا خليتها شويه هكا قسمتها غير على جوج وانتم يعني لكم الحريه قطعوها كيف ما كيناسبكم. دابا انا درتها دقت لقيت الملحه هي هذيك وشي هي هذيك يعني ذوقوا صحوا الذوق. فلفله كذلك ها هي قطعتها هاك نتوما كتشوفوا بعد ما نقيتها ما تقيسوهاش بالماء البنات نهائيا. نقيتها وقطعتها الاصابع بحال هكا صغيره ما خليتهاش طويله وغادي نديرها هكذا من الفوق.
كتجي واحد المريقه يا البنات ما نقولش لكم غزاله، غير جربوها، وكاع اللي ما كتنجحش ليها السلاويه في يديها غادي تجيها بنينه وخاتره. عاد هذاك المعدنوس اللي قلت لكم غنخليه حتى الاخير، غندير واحد الرشيشه بحال هكا. طوماط سوغيز ما غاديش نديرها دابا لان كتعرفوا هذيك كطيب دغيا، غادي نحل ما غاديش نلقاها غلقاها دابت، غادي نخليها حتى يعني طيب هذا، ونخليها الوقت اللي تكون تتشحر باش تلبى ليا المريقه، عاد غادي نضيفها دايره دغيا دغيا كتذوب صافي. انا ما غنزيد لا ماء لا والو البنات، صافي هذا الماء اللي طاب فيه اللحم هو اللي غيطيب فيه كلشي، لان ما تنساوش بان السلاويه كتطلق الماء، فيها نسبه كبيره من الماء، راه غادي تزيد تطلق الماء ديالها، لهذا بركه باش تجيكم المرقه بنينه، راه هذاك كثره الماء هو اللي كيخلي المرقه كتجي باسله. صافي غادي نرجع نسد عليها، ولكن ماشي نفس التوقيت اللي سديت عليها في الاول، يعني اقل شويه لان اللحم طاب والسلاويه فتيه دغيا كطيب. وهنا البنات من بعد ما فتحت عليها شوفوا ركزوا لي البنات على المريقه، شوفوا كي كتبان خاتره وملبيه، وباقي غنوريها لكم ان شاء الله في طبق التقديم. هنايا في هذه اللحظه غادي نضيف هذيك شويه ديال طوماط سوغيز، وغادي ما غاديش نرجع نسد عليها لان صافي السلاويه طابت، غادي نخليها غير تشحر شي شويه وباش هاد مطيشه تدبل شويه وكما كنقولوا حنا تسخف. صافي ان شاء الله غادي نتلاقاو في طبق التقديم باش نوريكم الختوريه. انا هادشي كله دايراه على الختوريه ديال المرق، لان الاخوات كيقولوا البلول ديالهم كيجي جاري، غادي نوريهم الختوريه ان شاء الله. شوفوا غير من التعليكه دابا كتبقبق كما كنقولوا، كتبان انها خاتره. وهنا ساليت البنات، ها هو الطبق النهائي ديالنا. شوفوا ما شاء الله طبق كيشهي، اللي من اليوم ما بقاش عندك حتى شي عذر تقولي انا ما نديرش سلاوي لانه كتجيني المرقه جاريه او ما كنعرفش ليه او ما كتجيش بنينه. شوفوا البنات تبعوا نفس المراحل، ها نتوما شوفوا المرق كي ملبي، ها هو غادي نهزو هنا باش تشوفوا الختوريه. ركزوا لي على المرقه، ها هي، لان هذا هو المشكل اللي كيكون عند المبتدئات. ها نتوما البنات شفتوا ملبيه وتبارك الله، ماشي كنقولوا البلول في جيه والمرقه في جيه، تبارك الله ما شاء الله. رافقتها بشويه ديال شلاضه وشويه ديال الفريت. كنتمنى يا ربي هذا الطبق تبعوا النصائح من الاول حتى الاخير وغادي تنجحوا فيه بحول الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش اختكم اللايك والبارطاج، جزاكم الله كل الخيرات. سمحوا لي الا طولت عليكم ولا كثرت عليكم في الهضره، راه غير كنبغي نوصل النصائح للبنات المبتدئات باش الا داروا الحاجه ينجحوا فيها ويقولوا لصحار الله يرحم لك الوالدين. لهنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ودمتم في امان الرحمن، والى اللقاء ان شاء الله مع وصفات اخرى واقتراحات اخرى، ومع الف سلامه.